تصدقون لو أقول لكم أنه في الخمسينات والستينات كانت الناس تتغنى بالسيارات، وكانوا الشعار في الغرب طبعا يكتبون قصايد في السيارات ويغنونها، حتى هنا بعد. جاكور اي تايب. جاكور اي تايب واحدة من السيارات اللي تغنوا فيها المطربين والفنانين لأسباب كثيرة، من أهمها أنها كانت أسرع سيارة في العالم في وقتها، تصميمها خيالي، وإنزو فيراري قال عنها أنها أجمل سيارة في العالم. جاكور اكس كي اي المعروفة بإي تايب تصنعت على فترة زمنية 15 سنة، بدت بال 1961 بعد ما الدي تايب فازت 3 مرات بليمانز، فقرروا جاكور أنهم يطلعون سيارة الناس تستمتع فيها في الشارع وتستخدمها ويكون سعرها منطقي، فطلعوا الجاكور سيريز 1 في 61 وصنعوها إلى 68. كان محركها 3.8 لتر 6 سلندر، وأول ما طلعت حققت أسرع سيارة في العالم. بعدين طلعوا سيريز 2 من 68 إلى 71، وكان محركها 4.2. بعدين سيريز 3 طلعوه وشطحوا، قالوا بنسوي 12 سلندر 5.3 لتر من 71 إلى 75. السيارة يمكن عمرها فوق 70 سنة أو لا أقل 60 سنة، بس إلى اليوم يعني تمشي في الشارع الناس كذا تمشي وراك، مو مستوعبة جمال السيارة. شلون صنعوا ذيك الأيام سيارة بزواياها، إنارتها، صدامها، خيالي. طبعا الفروقات بين الفئة الأولى والثانية والثالثة أشياء بسيطة. الإنارة طبعا هذه لأنها سيارة أمريكية فيها أشياء شوي مختلفة عن السيارات الأوروبية. الإنارة اللي هنا أشياء بسيطة يمكن الواحد ما يلاحظها. الجاكور الإي تايب في زمنها كان متوسط سرعة السيارات 140-150 كيلومتر في الساعة. الإي تايب كانت في وقتها أسرع سيارة في العالم بسرعة 250 كيلومتر في الساعة، وحققت أسرع سيارة في العالم. فالسيارة تعتبر وورد ريكورد، مثلها مثل الجول وينج، مثل بعدين جت الاف 40 والجاكور الاكس جي 220 والمكلارن الاف 1، بعدين البوغاتي. يعني هي حملت هذا اللقب لفترة من الفترات. فازت هذه السيارة بالذات، فازت بجائزة أفضل أو أنظف جاكور اي تايب في أمريكا الشمالية. وشلون طلعت فكرة الاي تايب؟ في أواخر الخمسينات كان التحدي على الآخر بين صناع السيارات في عالم السباقات، والجاكور يعني تفوقت على كثير من السيارات في موديل الدي تايب. ففكروا في جاكور، قالوا ليش ما نطلع منها سيارة تستخدمها الناس بشكل يومي وتنافس المرسيدس الجول وينج، ال 300 اس ال والفيراري 275، ولكن سعرها يكون منطقي والكل يقدر يحصل عليه. فكان سعرها هذيك الأيام تقريبا 3000 جنيه استرليني، ما يعادل اليوم تقريبا 180 ألف ريال لو حسبنا فرق الزمن. وانتصرت في التصميم. إلى اليوم الإي تايب تعتبر من أجمل السيارات الكلاسيكية وأكثرها فتنة في الشارع. طبعا هي طلعت بشكلين، شكل الكوبيه اللي تجي فيه فتحة خلفية حلوة، وشكل الكشف اللي احنا راكبين فيه الحين. بس بوريكم شلون ينفتح الكبوت. الحالة أصلا فن. بعد ما تفتح السيارة عندك في الجهتين يسار ويمين زي الكليبسين، تفكها عشان تقدر تفتح الكبوت من هنا. بس المفروض الحين فتح. بعدين من هنا تشوف المحرك 6 سلندر
260 حصان، بسيط جدا. يعني وانت تشوف هنا، تشوف هيكل السيارة الرئيسي، البلوك حق المحرك، البطارية، رادياتر، هذا الأول وهناك في واحد ثاني. من أكثر المشاكل في الجاكور على مر السنين يمكن إلين الألفينات أنها كانت دائما ترتفع حرارتها، حتى هذه، ففي الصيف ما ننصح الواحد يسوقها. بس لاحظوا نظافة المحرك ما شاء الله. طبعا السيارة تم إعادة بنائها بالكامل، كل شيء تم إعادة بنائها بقطع أصلية. بوريكم مفاجأة بعد شوي في الشنطة. عشان تفتح الشنطة في لها كليب صغير هنا، تعالوا نشوف وش في الشنطة. طبعا كل الجاكور يجي عليها الإي تايب جاكور، ودائما تحت يكتبون لك سعة المحرك 3.8 أو 4.2 أو ال 12 سلندر 5 لتر. هنا هذا طبعا غطاء الكشف، هذا الكتالوج اللي كان يجي مع الجاكور أيامها، هذا الأصلي حقها، تفاصيل. وهنا وش جاي مع السيارة، محظوظ ما شاء الله المالك، جائزة حقت سانت لويس في جاكور كلوبز نورث أمريكا. وهنا لو تلاحظون الدرجة اللي حققتها السيارة في المسابقة 99.99، استحوا يعطونها 100%، ما أدري ليش، فأعطوها تقريبا أعلى درجة. يا سلام على البساطة. هذا تانك البنزين، هذه الاستبنة، وهذه العدة حقتها، شكلها الشاكوش حقها الصدق القديم. هذا اللوك اللي تفتح فيه الجنط وتسكره، عشان تفك الجنط بعدين بالشاكوش كذا أو كذا. أحلى من كذا بساطة ما فيه. من الأشياء اللي تلاحظها في الجاكور لما تركب أن السيارة ما هي مرة مريحة، ضيقة، بس كل شيء تبغاه قريب منك. معروفة بالمقود حقها الخشبي الجميل. الجيجز هذه كانت في السيريز 1 شكلها أجمل شوي من السيريز 2. عندك هنا العدادات، الساعة في النص، الحرارة، البنزين، الأويل والبطارية، عدادين رئيسية يبين لك السرعة بالمايل لأن السيارة أمريكية 160 مايل، وضغط المحرك الار بي ام. السيارة عادة ما كانت تجي بمكيف في الفئة الأولى اللي هي سيريز 1، بعدين صارت تجي بمكيف والجير بوكس سووا له أبجريد فصار أفضل من الفئة القديمة. بسيطة جدا السيارة، ما فيها كثير فلسفة. بمراية زي ما انتم شايفين صغيرة، ما توريك إلا سيارة واحدة وراك. وصدقني لما تكون في الإي تايب ولا سيارة بتمشي قدامك، كل اللي بيمشي وراك يتأمل بالجمال. عزم السيارة ترى حلو، إلى اليوم يعتبر عزمها حلو، يعني صوتها حلو، 6 سلندر طبعا السيارة. بس لما تتخيل انك قاعد تسوق أسرع سيارة في العالم في وقتها، يجيك كذا إحساس إن صدق هذاك كان زمن الطيبين. بس أحلى شيء في الجاكور وأنت تسوقها دائما تذكرك بالعلامة حقتها، الإي تايب والجاكور اللي في النص. في بعضكم ممكن يستغرب من الناس اللي تحب تسوق سيارات قديمة وهي عندها القدرة أنها تشتري سيارات جديدة وغالية مرة، بس اللي ما يعرف وش السبب أنا أقول لكم أحد هذه الأسباب. لما تسوق سيارة قديمة تعطيك إحساس وترجعك. شفت لما تشم ريحة شخص من زمان ما شفته وتستحضر تحس إنه قدامك؟ ترى نفس الشيء السيارات الكلاسيكية، لما تسوقها تحس إنك رجعت في الزمن 40 سنة 30 سنة 50 سنة حسب عمر السيارة. وهذا الشيء أتوقع اللي يخلي السيارات الكلاسيكية دائما لها تجربة مميزة ولا تقدر بثمن. وكل ما كانت سيارة لها قصة معك ولها ماضي معك، كل ما كانت أقرب لقلبك. فإذا مرة
في الغلط شفتوا واحد راكب سيارة كلاسيكية، لازم تتأكدون أن الرجال عايش في زمن ما هو في زمنكم.